الآن نبدأ في أنواع العصافير. بسم الله. هنا عصافير حب. نعم. هذا اسمه حب. حب أو البادجي، يسموه البادجي. نعم. ايش هذا؟ عصفور حب أو بادجي تحت أبيض. هذا عصفور تحت أبيض. هذا إنشاء تحت أبيض. نعم. هذا ذكر الآن؟ هذا ذكر. كيف تعرف الذكر والأنثى؟ من راسه، من منقاره، من محل ما بتنفس. نعم. مثلا تجي لونها غير عن كل حسب البرب وبيعرف كيف يميزه. سعره ما بين 20 25 15 حسب الجوز، مش سعره مش غالي يعني. نعم. وهذول نفس النوع بس اسمه لاتينو البينو، بيجي الابيض لاتينو. البينو قصدي، والاصفر لاتينو، يعني انثيته صح لاتينو. لحظة بس بعطيك اياها. انثيته صفراء لاتينو تحت ابيض. صفر. بيجي صفر كامل. جميل. اسمه دخن. بوب دخن. بوب دخن. هاي هاي نوعين، في نوعين ولا نفس النوع؟ لا نفس النوع بس بيجي فيه شوية خلطة. دخن اسمه دخن. منين بيشتروها؟ من المحلات من عطارين. عطار. أيوة. هذا شنو هذا؟ هذول برضه حب نفس الشيء، حب بس بيجي الوان غير يعني. هي هون برضه في فراخ على الارض، هي فراخين على الارض. ما شاء الله. هاي اثنين هنا. نعم. ما شاء الله هواي فرخين. فرخين هذول؟ فرخين. فرخين كمان. وهذول الروز عمي. هذول ايش؟ الروز دخل جوا. هاي طلع. ما شاء الله. ما شاء الله. برضه ريحتهم بيض هذول. عاليات. مشكلة عالية. إذن هذا الروز. يعني شو بيشتهر بالضبط؟ الروز والله ما بيشتر. الروز من عيوب انه صوته مزعج كمان. وهذا صوته مزعج. هذا الحب برضه نفس الشيء، حب. وهذا حب اللي هو حب. هاي برضه ريحتها فراخ. شوف هي فرش. ما شاء الله. هاي طلعت هاي فراخ. هاي نفس الشيء. هاي خمس ما شاء الله 4 أو 5 فراخ. شيء تحتها بيض كمان فوق هيك. ما شاء الله. ما شاء الله عليها. حابب تشوفوها؟ شوف يلا. ما شاء الله. شيء تحتها بيض بس مبين زي ما يكون. هاي هاي جميل. هذول عندي حب برضه. هاي كمان برضه حب. هذا برضه حب. هاي الواجهة طلبها تقريبا حب. طب الآن أشوف في عندك أنواع غير الحب. هاي الآن في حب. إذا عندك الآن الجنة. هاي اسمها عصافير الجنة. عصفور الجنة. فوق جنة. هذول بس وهاي اللي فوق صحيح. حصلات برضه جنة. حصلات. هاي شو ايش استخدامها؟ ايش؟ لا بس نسوي فيه عش وجديد. سوى. طب كيف تسوي عش في القفص؟ القفص؟ ايش تفضل؟ تحط الحصالة فيه وكل الخير. شوف الخير. بص الخير. في عش جوا بس. يعني أنت بتحط هنا في القفص بتحط خيوط وخيش أو خشب صغير؟ لا خيش بس. بس. هو بطوله بيعمل نوع. تفتح الصالة تفتحها دائري. زي هذا الخيش فوق مش هيك؟ مفتوح فوق. هي هون ببين الفرق. وهذا؟ زي هذا الخيش. زي هذا الخيش. خيش. جميل. زي هذا الخيش. ايوه. هنا كوكتيل. هنا كوكتيل. ايوه كوكتيل. في تحتهم بيض وهي في فرش. الفرش اللي قال عند الباب. هذا الثاني. هذا الفرش. شو بسموه؟ كوكتيل. ببغاء كوكتيل. ببغاء هذا. من انواع ببغاء. بحكي عنه في المستقبل ولا كيف؟ لا ما بحكي عنه. أخرس؟ بفهم يعني كله بيفهم. هذا برضه جنة. هذا ايش برضه؟ جنة. انت حاط عليها مغلف ليش طيب؟ عشان البرد. عشان البرد. مبين مش حدا معك البيض هو لانه بيبقى مخفيف. هذا عبارة لا هي ما فيها بيض. بس هو جوا في موبايل بس مخفيف. جميل. هذا فيشر. اسمه؟ فيشر. تمام. عصفور فيشر. جميل. برضه من فصيلة الروز يعني فصائل الروز. جميل. ما شاء الله. وكيف الواحد ممكن تنصح كيف ممكن يربي؟ شو يعمل بالضبط لما يربي؟ شو بده يسوي؟
حسب شو مثلا الحب فرضا بده يجيب الحب ويربيه ويصير يخلف، شو أصلا يسوي؟ الحب طبيعته مزاجي، مزاجي العصفور مزاجي. نعم. يعني مثلا ممكن الطيرة أو الإنسان مثلا تحطه في مكان هي أو الذكر ما يوالفوش على المكان. فهمت علي؟ يعني ممكن مثلا مرات تجي حالة نفسية تقتل الذكر وتقتل الفراخ. درجة. بس لما تكون بيئة حواليها فيها كلها حب، عصافير حب جنبها، فبيسرع التكاثر، بيسرع التكاثر. بس يعني هم عصافير حطهم في قفص، حط أكل بس اللهم كيف اللي بيربيه وكيف بيربيه. متابعة هو الأول؟ غير متابعة. البيئة المكان اللي موجودين فيه ارتاح في المكان، ما ارتاحوش في المكان، يبقى مثلا قفص كمان عالي أحسن. في أكثر من شيء. نعم. جميل. الخير ما قدام لسه بداية. جميل. الحب. مي عادية ها؟ مي عادية صح؟ مرة نحط في المي خل تفاح، نسبة خل تفاح. خل تفاح لين؟ خل تفاح بيسرع نبضات القلب للطير وحيوية الطير أحسن. هاي لك تبع. مظبوط. هذا اللي هو هيئة. هذا كمان. اللي هو دخن. دخن؟ نعم دخن. هذا شوال كم ثمنه؟ هذا شوال 25 كيلو مثلا 17-18 جرام. جميل. شو في ادوات ثانيه غير هيك؟ ما فيها. قفص واكل تبعه زائد مي بس اللهم بس اللهم انه بده ياخذ على المكان اللي هو فيه، يعني ارتاح في المكان بزيد بسرعه، ما ارتاحش في المكان مصيبه. جميل. ما عارف كنت تصور. لا ورجال. ايوه اول هذا بقول لك بدك تربيه وانت صغير، يعني هو صغير. شو انت صغير؟ يعني هو صغير تربيه خلاص بضل اليف. سبحان الله هذول الطيور غير عن طيورين، حب الفشر روز بالنسبه للبيض كم يستغرق البيض لما يفقس ويكبر وكذا؟ هل في لهم يعني عمر محدد ولا؟ حدود 20 يوم يعني. 20 يوم؟ حضانة البيض 20 يوم. 20 يوم. بعدين 20 يوم مثلا الفشر 25 يوم. زين حسب يعني الجنة من 15 إلى 18 يوم. نعم. جيبوا بلاش طيران، انت كنت بلاش خليك إلا إذا حظك ليش؟ شوف خايفاش اللي أنا خايفاش. يعطيها. لا إله. أيوه. أنا قريب منها، أنا قريب منها. ممكن حياة كنس منه. جرب حياة كنس إيه. أو الحجر الأبيض بشكل عام الجبصين هذا كنس يعني تصرف الطير كله غير. فيتامينات كلها.
كيف هذا يعني؟ هذا عندي فاسد. فاسد؟ الخرباز فاسد. فاسد يعني بيكون مخصص. طيب انت ليش حاطه هنا مثلا؟ والله هيك حاطط فيه لانه خربانات. منظر يعني. وهذا اللي فوق العلبه هاي بودره. بودرة شو؟ بيضات بودره عطره في فاس. فاس يدخل جسم الطير بيضل يقص جسم الطير دم وهذا الطير يوقع ريش بعدين يموت. فهاي ماده كيماويه تقتل الفاس. هذا علاج. هيك بطعمي فيها. طعمية ايه؟ هيك طعمية بزق فيها عشان تضلها جوا، فهمت علي؟ ما تطلع. هو بس بكون وظيفته انه مين الذكر؟ مين الذكر؟ الذكر اللي برا هو وظيفته يجيب اكل وهي ضلت جوا وطعمية لان اللي تحتها بيض يعني عشان تضلها قاعد على البيض البيض ما يطلع. سبحان الله. لا اله الا الله. طعمية هذا. ايوه اكتفى.